لا يحسد عليه. اي والله العظيم للحين المنظر قاعد اشوفه. انا من امس مو نايم، مو قادر انام. عسى الله يرحمها ويغفر لها يا رب. في بعض منكم يبي يعرف انا شنو سويت او شنو قلت للبنت. انا كنت نازل بصلي العصر، نازل من الدور الرابع بنزل الدور الثالث. توني بتبى اول اعتبات في الدور الرابع، فجأة القى بنت ورا الحديد. قلت لها ايش فيك؟ قالت لي راح اقط نفسي. قلت استغفر ربك ما يجوز. كلمتها من الدين والانسانية كل شيء. قلت لها حرام انت صغيرة وما ادري شنو. قالت لا ابوي راح يذبحني. يا بنت الناس استغفري، الحين ادق على الشرطة، ما حد يقرب لك من اهلك من الكلام هذا. قالت لي لا انا هقط نفسي. فقربت، يوم قربت عندها قالت لي اذا قربت زيادة راح اقط نفسي. فوخرت انظر بنت اي حرمه اي احد يمر، خاصة انه يكون يعني حرمه بحكم انه يفهمون البعض. فجاة لقيت طالبه، ناديتها ما اعرفها، ما جمعني ولا class فيها. ناديتها وجت الطالبة، قالت لي شنو في؟ قلت شوفي. فكلمتها قالت والله العظيم ما حد يقرب لك، انت بوجهي اللي تبينه يصير، والله ما حد يقرب لك. فقاعد نكلمها. عطتنا الجنطه، كانت لابسه جنطه الظهر، عطتنا قالت هذه ادوها لماما. يا بنت الحلال استغفري، يمين يسار، ماكو حل. لين ما مسكناها، يوم مسكنا يدينها وهي تهد نفسها، هدت رجولها فطاحت. فحنا ماسكينها من فوق، يعني ماسكها من ايدها اليمين من هني، والبنت ماسكتها من هني من ايدها اليسار. فقعد نسحب ونصيح، نادي الناس تبي احد يساعدنا. فلتت ايد البنت من البنت الثانية، بقيت انا تقولي لا تهدها، لابسه خام ناعم، فايدي قاعد تزلق من التوتر، ايدي معرقه، فقاعد تنسف لاخر حد، لين ما الله يرحمها طاحت، لين ما فلتت ايدها مني شوي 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 شوي، وانا قاعد اصيح انطر اي احد يجي يساعدني، ما فيني يعني. الجاذبية ضدي، والبنت شوي تقريبا نفس وزني او اكثر شوي، فكل شيء ضدي، والحديد موازيني وزع اني ما اقدر اسحبها. ليه ما فلتت مني من العرق اللي بيدي من التوتر. يوم طاحت وانا اصيح والبنت تصيح وما ادري شنو، ننطر احد يجي، الناس جو على طيحتها. لا حول الله ولا قوة الا بالله، الله يرحمها ويغفر لها. وهذا الموضوع كامل يا اخوان، عسى الله يرحمها ولا حد يطلع اشاعات عنها. ما تدرون البيوت اسرار، لا حد يقول اي شيء. انا قلت لكم الموضوع اللي صار معاي انا شخصيا، واليوم كنت بالنيابة. ليش ما قلت لكم اليوم كنت بالنيابة؟ خذوا اقوالي كشاهد على الحادثة، وروني الادلة، شريط، كل شيء وروني اياه. والحمد لله على كل حال. وطلبني مدير الجامعة اليوم وشكرني وكل شيء. نفس ما اقول لكم، لا حد يألف، لا حد يألف، لا حد يألف. عسى الله يرحم البنت ويسر على أهلها. السلام عليكم.